Hello l'équipe، واش راكم؟ اليوم جيتكم ب nouvelle vidéo اللي عودتكم عليهم، DIY. نحبهم بزاف. كيما على بالكم نتوما، القناة تاعنا انا نديرو فيها مختلف الفيديوهات متنوعه، وهذه الفكرة جيتكم بها اليوم. ان شاء الله تعجبكم البنات، وبارطاجيتها معكم من اعماق قلبي parce que عجبتني انا بزاف، وقلت علاش نتوما ما تسيوهاش وجربوها، شوفوا كيف تجيكم، شحال cute وشابه. في هذه الفكرة واش نسحقوا؟ كرتونة نقطعوه هذوك النجوم، يعني نجمه على شكل نجمه، ونحكم الخيط ونبدا نلوي بالطريقة هذه، يعني سهلة وتمتم تكملوها البنات. هذه نخدموا بها القاعدة تاعنا اللي راح نشكلوا بها داك الشكل اللي بزاف جا شباب. Voilà البنات، كما راكم تشوفوا راح نكمل كامل النجمة تاعي الساير داير كما يقول لك هكذا. بالطريقة هذه نكمل نغطي كامل هذيك الكرتونه بالخيط. Voilà البنات، راني كملت النجمه، شوفوا كيفاش ولات. نحكموا هادوما تاع papier cuisson ولا papier cellophane ونقطعوها بطريقة هذه، كنا حددنا بستيلو، ونحكموا اعواد الشواء نقطعوهم تانيك على حساب الشكل هذاك اللي تاع papier cuisson. كما راكم تشوفوا البنات، يعني الفيديو يشرح نفسه بلا ما نشرح لكم. نديرو كمية تاع pistolet وبداو نلصقوا في اعواد الشواء كامل. بعد ما ركبنا كامل دوك الاعواد الشواء، نحكموا القاعدة تاعنا اللي كنا خدمناها هذيك النجمه، نزيدو نحطو هنايا pistolet على القاعدة ونحكمو هذاك اللي درناهم كامل هكا ساير داير ونلصقوها très très bien. نضغطو مليح البنات باش تكون قاعدة متينة كما راكم تشوفوا، يعني طريقه بزاف سهلة والله الشكل تاعها بزاف عجبني. Voilà البنات، ان شاء الله يعجبكم la vidéo. كما راكم تشوفوا البنات، راني نضغط عليها مليح باش ما تزغدليش. وحكمت هدايا الخيط كما راكم تشوفوا، راكم شايفينه déjà، انا ما ببعيش واسمو، درت به nœud كما راكم تشوفوا، عقدتها بالطريقة هذه. ودوكا نروحو نجيبو هذاك ال tige، les tiges اللي راهم دايرين حاله البنات. هادي je sais pas واسمها الحشيشه هذه، ما علاباليش اسمها، mais بزاف جات شابه وجات بزاف cute. انا زينت بها في الصالون، خرجت بزاف شابه، وانتم ما شاء الله تعجبكم تانيك وتكونوا جربتوها. انا خدمت 3 هكايا، شوفوا شحال جات شابه في ال meuble تاع الصالون. Voilà البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، وتهلاو في روحتكم، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله في الملتقى. سلام.